عم بقطع الشارع ضربتني سيارة. لك سيارة روحي شو؟ مرحبا واهلا وسهلا فيكم بعيلة جوان وسوزان family. كيفكم؟ شو اخباركم؟ اشتقت لكم كثير. مثل ما لكم شايفين يا جماعة، اليوم انا طالع لحالي، حبيت اطلع واصور مقدمة برات البيت، بما انه انا مفكر اعمل مقلب بسوزان. المقلب هو يا جماعة رح ارجع على البيت ورجلي ملفوفة وايدي، تمام؟ انه على اساس انا طالع مشوار بهي الساعة ونص، رح ارجع على البيت تكون اجري مكسورة او ايدي، تمام؟ وانا مجهز لكل شيء وحاسب حساب كل شيء، وخليكم معنا ورح نشوف شو ردة فعلها لسوزان. وسوزان هلا عم بتجهز حالها، لانه خبرتها انه بعد ساعتين رح نطلع برات البيت، رح طالعين مشوار. عم بستنى امي وابوي ليرجعوا مشان يضلوا مع الاولاد. ولكل مين عم يشوف الفيديو اول مره، ما تنسوا تشتركوا بالقناه، تفعلوا زر الجرس، وتحطونا لايكات. اصدقائي انا رجعت على البيت، مثل ما لكم شايفين هذا هو باب البيت، وعندي هون البلكون. رح اسوي كل شي هون بهذا البلكون، ورح افوت من هونيك. في عندي هون شباك بيطلع على الغرفة اللي رح اصور فيها، تمام؟ رح افوت اثبت الكاميرا هونيك بعد ما اخلص هون. ورح حبايبنا هلا جهزنا كل شي، لا تواخذونا بحكي بصوت واطي لان انا ببلكون يلي بالبيت، بس منيح انه بيعتبر الغرفة الجوانية، هي غرفة صيفية هذيك شتوية مثل ما لكم شايفين. انا هون في عندي تحضيرات كلها، رح ابلش بايدي اليسار. رح نفك الشاش. حطيت سماكة وحطيت انه مبين انه في شي محطوط. اخ يا ايدي. الله يستر ما تضربني شي ضربة وتكسر لي ايدي. اتوقع كافي هيك، ما شايفين؟ عم توجعني كتير. تمام حبايبنا، نجربها كمان افضل. كله تمام مثل ما لكم شايفين الايد خلصت. رح نحول هلا على الرجل، بما انه لفيت ايدي اليسار رح الف رجلي اليمين. رح اسوي شغله، بما انه مشان اقنعها اكثر بهذا الموضوع رح اضطر اقص البنطلون. شايفين؟ الله يوفقك إلهي، الله يوفقك. لا سمح الله وقت الواحد بيصير معه هيك موقف وقت نحط رجله بالجبسين، البنطلون لازم ينشق. رجلي تعبت كتير. طبعا يا جماعة بالمشفى ما بيسووها بهذا الشكل، بس أنا راح أضطر أقلها إنه ما في حدا أسعفني، لهيك انه اضطريت اروح لعند الصيدلي العربي، في صيدلي عربي نحن بنعرفه، رح اقول له اكون قريب من محله، هو لف لي اياها لين ما اخذ موعد اروح على المشفى. طبعا يا جماعة انا هون خلصت، رح اترك كل شيء هون وراح افوت. العفو صباطي رح يكون معي. قبل كل شيء لازم افوت اثبت الكاميرا. انا عايف هون اورجيكم مثل ما لكم شايفين يا جماعة، انا ملزق الباب من جوا، يعني شوفوا هيك فتح، حيط له بس لزقه مشان افوت من هون اثبت الكاميرا. 2000 years later. مين؟ يا مين؟ شو هاد؟ شو هاد؟ شو هاد؟ جوان هفتشيا لا هفتشيا جوان شو هاد؟ لك رجلي رجلي ضربتني سيارة. لك سيارة شو جوان؟ جوان كنت عم بقطع إشارة ضربتني سيارة. لك سيارة روحي شو؟ جوان جوان عم توجعني عم توجعني، عيفيها عيفيها. شو هذا عمري؟ روحي وين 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 صار معك هذا الشيء؟ لك على الطريق آخر النور رايح أجيب قطعة إشارة قام ضربتني السيارة، ما وقف كمان. طب يا قلبي مين جابك لهون؟ أخذت تاكسي وجيت. يا عمري أعطينا شوية مي، أعطينا شوية مي. طب وين صار معك هذا الشيء؟ على الاستيراد. طب لا يا الله يا الله. طب يا عمري لا تليفون لا شغلة، عم بتصل فيك ليش ما عم ترد؟ ماني منفتح شو اسمه الشبكة. هلا هي لف لي اياها شو اسمه الصيدلي هذا العربي اللي بيعرفنا، بما انه اليوم احد مسكرين. طب روحي شلون؟ اليوم احد المشافي مسكرين، قام لف لي اياها هو، قال لي خذ موعد وخلي يصوروا لك اياها. انه هي لا وين وين وايدك؟ ايدي ما هي مشكلة، ايدي ضربة بسيطة بس رجلي داس عليها. اخ يا مجود اخ. طب قوم تروح على المشفى قوم. ما بحسن ما بحسن. قوم الاولاد نايمين، قوم اخذك على المشفى قوم. ما لك يا روحي قوم قوم، ما بصير هيك. قوم على المشفى قوم. ما بحسن ادوس عليها، بالزور وصلني الزلمه لهون. طب قوم قوم هلا بيجوا اهلك، قوم قوم اخذك على المشفى قوم. خلص ما في داعي. لك بدي ارتاح بدي ارتاح. لك هيك ما بصير ما بصير، الصيدلي بس هيك لفف لك اياه. هو قال بدها صورة بس انا اليوم احد لانه ما في مشافي. شو بدك تعطيني على المشفى؟ خزيت العين عني، فتح فتح خزيت العين. شوفي شكل ضربة هون، شايفة؟ ما شفت السيارة؟ أنا بنضربتي أنا. وين؟ وين صار معك هذا الشيء؟ شارع آخر نور. هون هون كمان في جرح. لف لي عليها قال لي لبكرة. آخ شوفي راسي شو صاير سخن. قوم عمري قوم. رفعت حرارتي كمان. قوم قوم اخذك على المشفى. ما بحسن ما بحسن. لك ما بصير هيك ما بصير. قومي. قوم. لحظة شوي البس جاكيت. ما بصير اروح هيك. اخ. يلا. شايفة انه كل شيء احسن مني. لكن ما بدك تروحي معي. اللي ايده بتجعه بيلبس الجاكيت هيك. لكن نسينا هذه. خفتي علي؟ ما حسيتي في كاميرا بالغرفة؟ شو هاد؟ ما حسيتي في كاميرا بالغرفة؟ صاحبنا وقع بيها لا تزعل يا بعد، صاحبنا وقع بيها لا تزعل يا بعد الروح، صغيرة وانت عديها، يسألك ابو رجب البلوى وجوابك ينوغب. اخ بس عم توجعني ليش؟ لا انا قلت لكم رح تكسر اجري ايدي. وليش هيك شيء بنطلونك؟ يا روحي اذا ما شقيت البنطلون، اذا ما سمكت، ما لفيت، ما بيمشي الحال. اكلتي المقلب يا حرام يا جماعة. طيب اخنقك اشلها. لحظة اجيب الكاميرا. تعي شوفي، شايفين يا جماعة؟ شلون بتسخى فيني عم تعمل هذا يا الشيء؟ حرام شوي ورح تبكي، شوي ورح تبكي. اكلتي المقلب. هلا شو تقولي؟ لا تعي تعي. ما بدي اقول شيء، ما بدي اقول شيء، مرة ثانية لا تعيدها، لا تعيدها مرة قولي ثانية. الحمد لله ما فيها شيء، لأنه هلا ما وقتها. لا تواخذونا يا جماعة، قطعت لي قلبي والله يا جماعة، قطع لي قلبي. لأنه هي يعني قالت لي إنه في عنا مشوار رح نطلع، قلت لها في أنا كان في عندي يعني مشوار نحن اليوم ضروري. حاضرين نطلع بدنا نصور برا البيت، مثل ما خبرتكم. وقال لي بدي اطلع من البيت، بدي انزل على البلد. لا خلص هلا بنزلك، بس وجعتيني هون. ما شاء الله كاس المي ايش اجت بسرعة، مو مثل الايام العادية بسرعة اجت. طب راح هلا قولي الحمد لله ما فيها شيء. الحمد لله على السلامة. مضت على خير. لا تعيدها. مضت على خير. ماشي. قولي اكلت المقلب. اكلت المقلب. ايوه. وهلا ايش بتقولي؟ بس مرة ثانية لا تعيدها. هلا ايش بنقول لاصدقائنا؟ وانا عم بقول ليش عم بقول له قوم اخذك على المشفى، ما عم يرضى. بدي افهم مين هالصيدلي الفهمان اللي لافف لك اياها هيك. انا لفيتها، انا الصيدلي لفيتها. ولا عم بقول لها انا لا ما عم بتفوت بمخي، انا شلون عامل حادث بعيد الشر عن هون، ويعني ان كان صح هذا الشيء كانت العالم حملته اخذته على المشفى، مو فوتوه على الصيدليه. إيه اليوم احد، انا خبرتها اليوم احد بس ما حسيت علي، قلت لها اليوم احد مسكرين مشافي، بسكروا يوم الاحد. هلا ايش بنقول؟ ما وانا انا هلا يعني على اساس نيمت الاولاد وشوي شوي قلت اجهز حالي لانه هلا شوي بيجوا امك وابوك مشان نطلع. خبرتهم انه رح نطلع في عنا انت اليوم مستلم الفيديو كله لحالك. إيه طبعا لحالي، جايبني بس على الخاتمه. اختي لا شوف ردة فعلك وقديش بتخافي. عن جد كثير خفت عليك يا سيدي، قلبي عم يدق دم بم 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 بم. ايه موجود. لكل مين عم بيشوف فيديوهاتنا اول مره لا تنسوا تشتركوا بالقناه وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لنا لايكات وتحطوا لنا كومنتات حلوه هيك تعبر عن محبتكم لنا. وعلي العافيه. ما على قلبك شر. يلا الله يبعد عنك الشر. امين عن الجميع يا رب. الله يبعد عنكم كمان يا رب هيك الوجع والشر. هلا بقول لكم bye.